السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ أمين عبد الحسيب الضريبي. هنتكلم النهاردة إن شاء الله على مشروع مميز من خلال سكراتش، وهو كيفية تعلم الموسيقى باستخدام البيانو. يلا مع بعض نتعلم إزاي نصنع بيانو. أول حاجة هندخل هنا في الكائنات بتاعتنا ونبدأ نختار الأمر بنت أو الرسام، وهنبدأ نرسم الزراير بتاعة البيانو بتاعنا. هنبدأ نختار المستطيل ونرسم كده الزر. طيب الزر بتاعي هيبقى الحدود بتاعته هتبقى لونها اسود، ممكن ان احنا عاوزين نخليها غليظه او سميكه او كده. ببدا اكبر الحجم من هنا اهوت عشان يبقى كده بالشكل ده، واختار اللون من هنا لون ابيض. تمام كده ادي الزر بتاعه اهوت. طبعا عاوزين نغير الحجم من الكلام ده كله مفيش مشكله، ممكن من الكاستم او من السايز عادي، مفيش اي مشكله في كده. تمام. طيب ادي الزر. انا عندي محتاج ان انا يكون لكل زرار له تو كاستمز، مظهرين، مظهر اللي هو الاساسي كده، ومظهر يظهر منه الشكل ان انت ضغطت عليه. وبالتالي هاخد الكاستمز هنا واعمل دبليكيت واختار من هنا لون ملء تاني غير ده. ناخد مثلا اللي هو اللون الرصاصي ده، كده. يبقى انا لما في الاول هيبقى الازرار باللون الابيض، بعد كده هيبقى الازرار باللون الرصاصي. طيب تعال نبدا مع بعض الكود ونشوف هنعمل ايه. هنعمل زرار واحد؟ لا، هنعمل اكتر من زرار، بس هنشوف الكود. هنا وقتين البيانو ده بيشتغل لما بتضغط على الزراير بتاعته، صح؟ وبالتالي هنبدا ناخد الاحداث بتاعتنا، وهقول له هنا ايه وين سبرايت اكليت، لما انقر على الزر. طيب ايه اللي يحصل لما انقر على الزر؟ يبدا ان هو يشتغل او يطلع الموسيقى. طيب هاجي هنا هلاقي المجموعات اللي هنا ما فيهاش موسيقى، وبالتالي هننزل هنا تحت عند الامر الاكستنشن او الاد اكستنشن عشان الاضافات بتاعتي، وهضغط على الاد اكستنشن هيجيب لي كده. هبدا اختار الامر هنا اللي اسمه ايه ميوزك، هضغط على ميوزك. بدأ هنا هو راح ضايف لي اللي هي المجموعة بتاعة الميوزك. تمام. طيب هبدأ اختار منها الامر اللي اسمه بلاي نوتس، بلاي نوت اهوت. وهنا طبعا اللي هو الدرجة الموسيقية، تبدأ حضرتك تفتح اهوت وتبدأ تختار اللي انت عاوزه اهو، تبدأ تضغط وتختار النغمة حسب النغمه اللي انت عاوز تبدا بيها. حضرتك لو حافظ السلم الموسيقي فبتبدا من النغمه اللي انت عاوزها، وممكن ان انت هنا تيجي تكتب القيمه مثلا 50، فهو بيروح جايب لك الايه الامر اللي انت عاوزه. تمام. طيب بعد كده، بعد لما انت ضغطت اول ما اضغط بيشتغل. طيب بعد كده اجي اقول له انا عاوزك، انا عامل مظهر تاني، وبالتالي اقول له سويتش كاستم تو. طيب ما هو كده ممكن ان هو يبدا بالكاستم 2. اقول له بص، انا ممكن اجي اقول له هنا في الاول خالص، اول ما ابدا خليك في الكاستم 1. تمام. طيب وبعد كده اقول له اعمل ويت او انتظار لمده جزء من الثانيه، وليكن مثلا 3 ثواني، يبقى دوت 3 0.3. وبعد كده ارجع تاني كما كنت للمظهر الاساسي بتاعك اللي هو الاولاني كاستم 1. طيب في حاجه مهمه ودايما انا بحتاج اعملها في اغلب الشغل بتاعي، ايه هو؟ انا ممكن واحد هو بيلعب ولا كده بيضغط مش خد باله، راح جاي مطلع الزرار كده لفوق. ايه ده؟ ما لو جيت العب تاني هبص هلاقي الزراير هنا. طب انا لو عملت البيانو كامل كل واحد هيحط لي زرار في مكان، يبقى كده هيلخبط لي. اقول لا بص، انا عاوز الزر مكانه هنا، ده انا اللي مختار المكان. تمام. وبالتالي هاجي هنا اقول له في الاحداث عند النقر على العلم. ايه اللي يحصل عند النقر على العلم؟ اقول له انا عاوز الاحداثيات بتاعتي بتاعت السين والصاد، اختار جو تو اكس واي، تكون بالقيمه دي. القيمه ديت اللي هي عباره عن القيمه ديت
اللي هو المكان اللي انا مختار فيه الكائن. تمام. يبقى ده كده الكود بتاع الايه، الزر بتاعي. طيب بعد كده هو زر واحد بس؟ لا، انت ممكن هنا تسميه واحد، تسميه اي حاجه انت عاوزها لو انت عاوز. انا هاجي بعد كده اعمل كليك يمين واختار دبليكيت، هيبدا يعمل لي مضاعفه. اجي اخد كده وادخل هنا في الازرار الثاني واشيل الجوتو ديت، ارميها واخد الاحداثي الجديد. يبقى دي التعديل رقم واحد. تعديل رقم اتنين، هاجي هنا في النوتس واختار مثلا ديت بس، خلاص كده. واعمل رقم ثلاثة. حضراتكم انا انتهيت من الزراير الاساسيه بتاعتي اهيت، عملت الزراير بالشكل اللي انا عاوزه. طيب كده طبعا لما اجي كده تمام، كده تمام زراير بيان. طيب في حته كمان انا عاوز اعملها بشكل مميز جدا، ايه هي؟ موجود معايا على الزراير بتاعه البيانو دي كمان زراير بتبقى لونها اسمر كده او اسود فوق كده هنا بين النصين دول، صح؟ اقول له اه. طيب انا عاوز اعمل كده برضو، طب اعمل ازاي؟ هاجي هنا واختار البنت وابدا اختار برضو نفس الفكره المستطيل، بس المره دي هختار المستطيل الجوانب بتاعته سوداء وهو اسود، او ان انا الغي اللي هو الحدود بتاعته يعني بالشكل ده كده، واسحب ده كده الشكل تقريبا شكل مناسب. لو انا حابب ان انا اقلل حبه الحجم او الطول بتاعه حبه مفيش مشكله. كده تمام التمام. طيب خلاص كده يبقى عملنا ادي اول واحد زي المره اللي فاتت، واجي اقول له هنا اول حاجه ان انا بختار الحدث المناسب بتاعي، اقول له عند النقر على العلم. طيب عند النقر على العلم اللي يحصل بحدد دايما اللي هو الامر بتاع الاحداثيات عشان مش حد يحركه، ماشي كالعاده، وقلنا الاحداثيات ديت هي نفس القيم اللي هنا. طيب بعد كده انت عارف حضرتك لو انا جيت اضغط على الزرار ده كده واسحب الزرار ده كده غلط كده، بص ايه اللي حصل للاسود؟ اختفى. طيب هو الاسود ده المفروض يكون في الاخر ورا ولا قدام؟ لا، يكون في المقدمه، وبالتالي لازم ادخل هنا عندي في اللوكس واختار من اللوكس الامر اللي اسمه جو تو فرونت لاير. جو تو فرونت لاير يعني ايه جو تو فرونت لاير؟ يعني اجعله في المقدمه. يبقى بص كده حضرتك اول ما ضغطت عليه راح يجي اوتوماتيك ايه، جايب لي الازرار فين؟ في المقدمه. طيب الازرار ده هيبقى عباره عن ايه؟ عباره عن اللي انت عاوزه بقى. هقول له هنا كالحدث الثاني بقى زي الزراير الثانيه، عند النقر على الزر وين ذس برايت كليك، لما اضغط عليه ايه اللي يحصل؟ هاخد هنا كده من الميوزك اقول له بلاي نوت، اي حاجه هو عاوزها بقى مفيش مشكله. طيب بعد كده حضرتك هتبدا تكرر البلوكس اللي هو الكام بتاعنا اهيت، وهتدخل بس هنا بنروح جايين شاكين الاثنين دول من بعض، او عشان مش توجع دماغك ممكن حضرتك تحط الجوتو الاول مفيش اي مشكله عادي، وتروح حاطط تحتيها كل مره اتغير بس اللي هو انت هتغيره اللي هو الايه، الاحداثيات. وهنا مثلا كانت 60 ممكن ان انا ايه، لا هي 60 هنا مش مناسبه، انا هفتح ديت تاني اضغط على 60 ديت، ابص اقول لا انا عاوز ده، تمام، واضغط على ديت اقول له افتح دي، انا عاوز ديت ولا عاوز دي؟ عاوز دي، تمام اللي انت عاوزه. يعني بص انت اللي انت عاوزه، واعمل دبليكيت اظبط المكان، واجي هنا اضغط 66 واقول له انا عاوز ده، وارمي ده وادخل مكانها الاحداثي التاني، وهكذا. اضغط على ديت اقول له لا مش عاوز، انا عاوز دي مثلا، وارمي الاحداثي وادخل احداثي جديد، ونفس الطريقه هي اخر واحده معايا اهيت، وارمي الاحداثي واختار الاحداثي الجديد، اعمل تشينج واعمل هنا، طب اعمل كده واختار دي مثلا، تمام. طيب كده انا كونت اهوت معايا الايه، البيانو عاد متكامل. ان احنا نضيف خلفيه لو انت عاوز خلفيه مناسبه او كلام من ده، او تختار صوره انت حاببها. ممكن ان احنا نضيف الات تانية كمان، يعني ممكن ان انا اضيف في ريح البيانو اله تانية. يعني هناخد هنا الميوزك مثلا، واخد مثلا الدرام او درام كايت، اي واحده فيهم يعني، او اي حاجه من ديت، اي اداه، الجيتار الكيبورد اي حاجه، اخد مثلا الدرام كده واحطها مثلا هنا، وممكن ان انا اروح واحد حاطط واحده هنا وواحده هنا. طيب وادخل اهوت جواها واقول له برده نفس الحكايه، وانزل كليك، لما اضغط على الكائن ده اللي يحصل هاجي هنا من
الامر، واختار الامر بقى ايه بلاي ترام، وتبدا تختار اي حاجه من اللي انت عاوزها من هنا، تختار القيم اللي انت عاوزها. طيب وبعد كده هنا طبعا لو جيت ابص على الدرام هلاقي الدرام له ايه مظهرين اهوت، اللي هو اكنك بتضرب وايه في اهوت الايه الصوت او كلام من ده او بيتحرك يعني. هناخد اللي هو الامر الثاني اللي هو السويتش، اقول له بعدين انتقل للبي. طب هو كان في الايه الاول، يبقى نحطه هنا اقول له هنا اول ما نبدا نخليك في الايه، وبعدين ابقى انتقل للبي. وبرده لازم ان انا اعمل له فتره انتظار تكون صغيره زي ما انت عاوز. يبقى هاجي هنا مثلا واخليها مثلا 3/10.3، وبعدين اقول له بعد ما تخلص برجع بعد اذنك مكانك تاني للايه. يبقى نيجي نشغل المشروع كده اهو، وممكن ان انا اروح جاي اعمل دبليكيت من ده. طبعا برضو ممكن ان انا ازود كمان كان مهم معايا بلوكس معايا كمان مهم اللي هو الاحداثيات عشان ايه المكان. طب واعمل هنا دبليكيت، طبعا مش مشكله اي حاجه، هو كده كده ايه على العلم كله رجع مكانه. اسحب كده الاثنين دبليكيت تمام كده. يبقى كده انا عملت مشروع ميوزك متكامل، ممكن تضيف اي الات انت عاوزه، بس انا كان المشروع الاساسي بتاعي البيانو، وهو كده البيانو بتاعي عد شغال اهو تمام. ممكن حضرتك ان انت تفرد بقى الشغل وتعمل بيانو اكبر من كده، مفيش مشكله، تزود زراير يعني، ممكن تصغر الاحجام بتاعها ابيض، ولما اضغط عليه بتحول للايه الرصاصي لمده فتره بسيطه ويبدا ايه يعني. اتمنى يكون عجبكم المشروع، ما تنساش عجبك المشروع ما تنساش تعمل لايك سبسكرايب وتفعل زر الجرس ليصلك منا كل جديد. شكرا لحضراتكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.